شكلهم حلو يا دي حماده. ها يا حبيبتي. الحق يابا. بصلايه جاي. بصلايه. السلام بس انا عليكم. بصل عليا وعلى سنين السود. السلام عليكم. سلام ورحمه الله وبركاته. ابعد الله. بس على الغنم كده، الغنم تعبانه هتموت. الله الخير دي كله. ها الخير دي كله جايبه منين؟ خير يالا، انت جيت تحسدنا ولا ايه؟ الخير دي كله جايبه منين؟ ها ده الحماره. الخير دي جايبه كله منين؟ ده انا بس يا بصلايه البتاع ما بقالها يومين ما بتاكلش، شوف بطنها فاضي. الخير دي جايب منين؟ يا عم مسلكعان الله يصلح حالك. الخير دي كله جايب منين؟ ها؟ اديك 1000 جنيه كله. يا حبايبي اديك ايه 1000 جنيه يابا؟ كله. الله عزتك الله. معلش العطس يا عم، اتكل على الله. اتكل على الله ليه؟ يا حبايبي. انا هشتريهم. ها هشتريهم. تشتريها؟ هشوف بقى 1000 جنيه. لا يابا انا جايبه لابني يلعب بيهم. لكن ابوهم ها؟ ده 1000 جنيه. يا بصلايه هجيب لك ايفون 33 ايفون؟ برو ماكس. لا ما ايفونهوش، مش عايزه ايفون، انا عايزه. حرام عليك الغنم هتموت. بص ده بس خلاص يا بصلايه اتكل على الله من قدامي كده. بس كده خلي بتاع توت يا بصلايه. انت حسيتها ازاي؟ شوف ها؟ انت حسيتها. انت حسيتها. انا اللي حسيتها. انا قلت لك يا باشا. انا قلت لك يا باشا. انت عايز ايه بس يا بصلايه؟ هشتريهم ب 2000 ها؟ جنيه. لا طبعا. 1000 جنيه. لا ب 2000 جنيه. 2000 جنيه ايوه. يا حبيبتي. ده انا جايبهم للواد يلعب بيهم. ايوه. ده عايز تشتروا الحماره. ب 5 جنيه. ده بتشخوا فلوس دي. هي مكنه. طب بدي ايدك كده. بتطلع فلوس ولا ما بتطلعش؟ طب بطلع فلوس ايه؟ ها؟ طلعت فلوس ولا ما طلعتش؟ مش شغال مكنه على طول طلع فلوس. شوف بتطلع فلوس اهي. ده ليه؟ صدق بتطلع فلوس ها؟ ايه؟ ده ليه بتطلع فلوس؟ ده انا هي بلعب مكنة. شويه كده. هي مكنه ولا خش ايه؟ كده شويه، مش عايزه تنزل ليه؟ ده احنا بنركبها بقى ها؟ ونمشوا. 5 جنيه والباقي بعد العشاء. انزل بس يا بصلايه كده. انزل يا ها؟ بصلايه اتكل على الله. اتكل على الله ليه؟ ده حماره بتشيخ فلوس. ابعد يا ولد. ها؟ انا اشتريت الحمار. انا اشتريت الحماره وابعد. هشتري الحماره. هي اشتريها بكام؟ 5 5 جنيه. جنيه. انت بتشتري الكيس لباه؟ الباقي بعد خلي بالك يا ابو صلاح، انا بقالي فتره عايز اضربك ومش عايز اضربك. هتضربني؟ تضرب كبير المنطقه تعمل بتاعتي. كده يجي لك فلوس. ماشي بجيب فلوس ليه؟ بس بتنشحن. بتشحن؟ مش لا فيشه بتاعت كهربي. لا ده بتشحن صحيح. ايوه. دي شغل سياسي. على النت. بس تعمل كده تنزل لك ايه؟ فلوس. تعمل كده اهو تنزل لك سباخ. انا قلت لك تتحرك اوتوماتيك بالكهربي. عايز حالي 5 جنيه. 5 جنيه. 5 جنيه؟ ايه 5 جنيه. انت شكلك تعبان 10 كده. جنيه يا عم. انت تعبان يا ابو صلايه كده هروح اشتري حماره وبقره ها؟ وغنمتين ب 1000 بفدان. ايوه. بفدان. اتكل على الله بدل ما جايدك هنا يا ابو صلايه. هتجيدني؟ هجيدك زي الحماره اللي واقفه دي. هاخد الغنمتين واجيدك يا عم بدل. روح. هاخد الغنمتين واجيدك بدل. اتكل على الله لسه شاري غنمتين يا ابو صلايه. هجيدك بدلهم. هتبيعها لي ولا اتكل تبيعها؟ على الله يا ابو صلايه. اتكل على الله. هتبيع لي الغنم ولا هديك انا الحماره يا ابو صلايه اللي بتشخ فلوس. بس بص ما تقولش لحد يا ابو صلاح عشان انا عارف تاجر هو اللي بيجيب لي الحمير اللي بتشخ فلوس دي. قول لي مين؟ شوف تعمل كده بس توكلها الاول. قول لي بس مين؟ هتعمل كده من غير ما توكلها مش هتشخ فلوس. بس انا هشوف لك هي بتاكل ولا بتاكل. تقول لي يلا خد. بتاكل أيوة. بتاكل. ما هي لازم تشحن الاول يا ابو صلاح. عديت كده. ايوه. هي لازم تشحن الاول. صدق بتهضم تشحن الاكل وبعد ما تهضم الاكل تعملها كده تقوم منزلي. خلاص يا ابو صلاح. لا الحوار ده حلو. تروح تجيب يلا، 4000 ببلاش. جنيه وتيجي يا ابو